الحب الأول مش بس قصة عشناها، هو تجربة شكلتنا. كان في لحظة حسيت إنه هيدا الشخص هو البيت، ضحكته كانت راحتك وصوته كان أمانك، ويمكن يوم افترقتوا حسيت إنه في شي جواتك انكسر وما عاد في شي بيرجع مثل قبل. بس الحقيقة إنه ما في حب بيروح عبث، كل حب بيترك فينا أثر، درس، وهيك شي من روحنا بينضج من بعده. نحن ما بننسى، بس بتتغير طريقة سردنا للقصة. بالبداية كل شي بيوجعك، بيستفزك، الأغاني، الصور، الرسائل القديمة، بس مع الوقت بصير الماضي مثل مشهد من فيلم بتعرف نهايته، بتطلع عليه من بعيد من دون ما عينك تدمع وبتقول كنت صغير، كنت صادق وتعلمت. الرسائل، الصور، الذكريات ما بينمسحوا، بيتحولوا من وجع لشكر، شكر وامتنان لأنك عشت، لأنك حسيت، لأنك حبيت وانحبيت، لأنه هلأ صرت تعرف كيف تحب من وعي، مش من خوف أو من تعلق. الوقت ما بينسي، الوقت بيعلمك تتعايش، لأنه الفراق ما بينهي الحب، بس بيحوله من علاقة مع شخص لعلاقة مع نفسك، هيك بتصير تحب حالك أكتر. النسيان مش غياب، هو قبول إنه في ناس بتمر بحياتنا ومهما حبيناها وحبتنا، بس مش بالضرورة لتبقى.